بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. إخوة الكرام، مرحبا بكم في هذا الدرس الجديد على قناتكم صلبي برو، القناة اللي الشعار ديالها الأوحد هو نشر المعرفة بكيفية بسيطة وسلسة، والله المستعان. اليوم إن شاء الله غنطرقوا الموضوع مهم جدا اللي هو الأشواط اللي كيشتغل بها المحرك الحراري أو لو سيكل ا 4 طون، يعني اللي كيخدم بها الموتور اللي كيتستعمل في السيارات. بطبيعة الحال كاين موتور آخر اللي هو موتور ا 2 طون، ولكن كيتستعمل في الدراجات النارية الخفيفة. أما بالنسبة للسيارات عندنا غالبا كيكون عندنا الموتور ا 4 طون. لو سيكل ا 4 طون شنو هو عبارة عن مراحل كيدوز منها الموتور باش يقدر يدير الفونكسيونمون ديالو، وهي كما كنقولوا الشوط الاول والثاني والثالث والرابع. ولكن لا ما نقدروش اننا يعني انفيرسيوهم ولا نقلبوهم، يعني خاصو تحترم الترتيب ديالهم، واصلا كيداروا عن طريق واحد الترتيب معين باش كل الطون ولا كل شوط يدير داك العمل او الدور ديالو المنوط به. يعني كل شوط عنده واحد لو رول معين كيدار فيه باش نقدروا اننا نحققوا داك الترانسفورماسيون ديال لينيرجي اللي هضرنا عليها من قبل. هي الترانسفورماسيون ديال لينيرجي يعني شيميك اون انرجي كالوريفيك وي اون انرجي ميكانيك. اول شوط كيتسمى لو طون دادميسيون. لو طون دادميسيون هو اول شوط اللي غيدخل فيه ولا اللي غنحاولوا اننا ندخلوا هذاك سواء الميلونج او لاغ. في الموتور ديزل كيدخل عندنا سولمون لاغ. خاصنا في هذا الشوط الاول او في هذا لو طون البروميير طون غنحاولوا ندخلوا سولمون لاغ، وغتكلف به سوباب دادميسيون. سوباب دادميسيون غدير لوفيرتور ديالها، والبيستون عندنا في البي ام اش. البي ام اش كتعني بوين مور هو، هي اقصى نقطه كيكون فيها البيستون في السيلندر ديالو. كيكون البيستون في البي ام اش، وكتبدا السوباب انطلاقا من ان البيستون غيبدا يتحرك من البي ام اش، غتبدا السوباب دير لوفيرتور ديالها، وغيبدا عندنا لاغ فخي يدخل عندنا. ويعني واش الموتور اتموسفيريك ولا تيربو بطبيعه الحال غيبدا يدخل عندنا لاغ فخي من لادميسيون. هاد لاغ كيدخل عندنا عن طريق لادميسيون والسوباب دادميسيون، وبطبيعه الحال البيستون كيكون في هذاك الهبوط ديالو من بي ام اش للبي ام بي كيكريي، يعني كينتج مع داك الهبوط ديالو واحد ديبرسيون. والديبرسيون هو عكس البريسيون، يعني كما كنقولوا واحد الشفط ديال لاغ. داك العمليه ديال كما كنقولوا واحد الشفط اللي ما عرفتش كتعني هذه الكلمه. الا بغينا نمثلوها غنمثلوها بواحد لاسبيراتور، بحال العمليه اللي كدير لاسبيراتور، يعني كدير واحد الشفط ديال اي ماده معها يا اما لاغ ولا هذه، يعني كدير داك الامتصاص ديال الماده. هذاك عكس هاد الظاهره كتسمى ديبرسيون. لهذا البيستون غيساعد في الدخول ديال لاغ في العمليه ولا في الشوط الاول اللي هو لادميسيون. دوزيام طون هو اننا داك لاغ اللي دخلنا للسيلندر، يعني السيلندر عمر بلاغ، غادي نحاولوا اننا نرفعوا ليه من درجه الحراره كما قلنا باش نقدروا اننا نحرقوا هاد الميلونج. من بعد خاصنا نهيئوه. باش غادي نهيئوه اننا
نهيئوا بعدا لاغ خصوصا في الموتور ديزل ما عندناش اكسيتاسيون اللي تنسال. عندنا خاصنا نرفعوا اولا من درجه حراره لاغ، وخاصها توصل ما امكن ل 400 دوغري سلسيوس باش نقدروا اننا نهيئوا هاد لاغ الاحتراق باش يقدر يتخلط مع الغازوال من بعد لانجيكسيون. كيجي الدور ديال هذا الشوط الثاني اللي هو الكومبريسيون، كيتسمى لو طون دو كومبريسيون. لي سوباب خاصهم وركزوا على هاد خاصهم كما قلنا لي سوباب خاصهم يكونوا في هذه المرحله بيان فيرمي باش ما يوقعش لينا واحد التسرب او واحد الشوت ديال البريسيون في هذه المرحله، حيت بطبيعه الحال الا شوتا عندنا البريسيون غتشوتي درجه الحراره. يعني خاصنا ما امكن يكون عندنا السيلندر بيان ايطونج، يعني يكون كما كنقولوا بالدارجه مقفول، يعني ما فيش تسرب. السيلندر عموما سواء من جهه لي سوباب او من جهه اونتخ البيستون والشوميز او البيستون والسيلندر، ما خصوش يكون عندنا تسرب ديال البريسيون او شوت ديال البريسيون باش يمكن ان هاد لو طون اللي هو الكومبريسيون يدير لينا الدور ديالو، واللي هو نرفعوا من درجه الحراره لاغ عن طريق رفع البريسيون. لو تخوازيام طون في لو سيكل ا 4 طون، الشوط الثالث في هذه المراحل الاربعه ديال الاشواط الاربعه في الموتور التيرميك كيتسمى لو طون دو كومبيسيون ديتونت. علاش؟ يعني فيه جوج كما كنقولوا جوج اسماء، لا كومبيسيون اي لا ديتونت، يعني كيتقاسم لدو فاز في حد ذاته. هاد التروازيام طون كينقسم لجوج مراحل. المرحله الاولى اللي غيوقع فيها لانجيكسيون، يعني داك لانجيكتور اللي غيدير لينا اللي غيانجيكتي الكاربيرون او غيانجيكتي لنا الغازوال، كتسمى المرحله ديال لانجيكسيون، وهي اللي غتوقع فيها لا كومبيستيون، يعني التحفيز عن طريق تحويل ديك الليكيد، يعني داك السائل اللي هو المازوت اللي عندنا في الريزرفوار كسائل، نحاولوا ما امكن نحولوه لسفورم غاز، تقريبا غاز او فابور، يعني فابور ديال الغازوال كما كنقولوا. هذه المرحله كتسمى لا بولفيريزاسيون، هي الاولى، يعني نحولوا واحد الماده سائله الماده تقريبا غازيه او فابور باش نقدروا اننا نحرقوها. لهذا كيجي الدور ديال السيستم دانجيكسيون، كيجي الدور ديال السيستم عموما دانجيكسيون اللي فيه البومبه ديال المازوت، لا بومب دانجيكسيون، وفيه لي زانجيكتور. هذا السيستم دانجيكسيون هو اللي كيساعدنا على تحويل الماده السائله او الوقود السائل اللي كيكون عندنا في الريزرفوار الماده عباره عن بخار او تقريبا حاله غازيه باش نقدروا اننا نحرقوها. يعني هذا الكاربيرون خاصو يتحول عندنا من ماده سائله لماده غازيه باش نقدروا اننا نسهلوا الاحتراق ديالو، باش حيت يتكونتاكتا ولا يتلاقى مع لا طومبيراتور ديال لاغ اللي موجود عندنا في السيلندر من بعد الكومبريسيون يتحفز وتحترق ذاتيا. لهذا الموتور ديزل كيتسمى موتور اوتو انفلاماسيون، يعني ديك الماده القابله للاحتراق اللي هي الغازوال، حيت كتلقى داك الميليو ايديال، يعني داك الميليو مهيئ لها الاحتراق، كتبدا تحترق ذاتيا، واللي هي نسميوها اوتو انفلاماسيون. من بعد ما كتوقع لانجيكسيون في المرحله الاولى كينتج عليها كومبيسيون، يعني داك الخليط ما بين الغازوال ولاغ كيحترق وكينتج لنا بريسيون فوق من البيستون، وكي يعني غيطبق واحد القوه دافعه ديال البيستون، والبيستون في هذه الحاله غيهرب من بي ام اش لبي ام بي باش ينتج لنا المرحله الثانيه اللي هي لا ديتونت، كتسمى لا ديتونت، وفي حد ذاتها هي ديك المرحله اللي غتنتج لنا الطاقه الحركيه، يعني البيستو غيهرب
بزز منه كما كنقولوا بالدارجه، بزز منه خصو يهرب، يعني نتيجه البريسيون غيهرب من بي ام اش لبي ام بي، وغتكون تما الكرياسيون او الانتاج ديال الطاقه الميكانيكيه. ولهذا كيتسمى هذا لو طون كومبيسيون ديتونت، او بالضبط لا ديتونت هي لو موتور او لو طون موتور. لو طون موتور يعني الشوط اللي كتنتج فيه الطاقه الميكانيكيه هو لا ديتونت. من بعد كيجي الدور ديال لو كاتريام طون اللي هو ليشابمون، كنسميوه لو طون ديشابمون. وبطبيعه الحال هذا لو طون شنو هو لو رول ديالو، شنو هو الدور ديالو؟ هذا لو طون كيجي باش نقدروا اننا نخرجوا دوك العوادم او دوك الغازات الناتجه عن الاحتراق. يعني الدور ديالو اننا نخويو السيلندر من لي غاز برولي، كيتسماو لي غاز برولي. يعني غيجي الدور ديال سوباب ديشابمون اللي غدير لوفيرتور، ولا غتبدا دير لوفيرتور ديالها انطلاقا من البيستون، غيبدا يتحرك من البي ام بي. يعني كيكون في هذه المرحله البيستون لتحت وغيبدا يطلع يعني لاقصى نقطه اللي هي البي ام اش. اون فوا غيبدا البيستون يدير الصعود ديالو، غتبدا السوباب دير لوفيرتور ديالها باش نقدروا نحرك ولا نخرجوا هذوك لي غاز برولي من لي شابمون. وبطبيعه الحال غدير الفيرميتور ديالها حيت يوصل عندنا البيستون بي ام اش. وبطبيعه الحال غيبدا السيكل يتعاود من جديد، يعني كنقولوا لو سيكل سو ريكومونس. يعني غيبدا عاوتاني لادميسيون، كومبريسيون، كومبيسيون ديتونت، ايشابمون، وغيستمر يعني في هاد يعني سيكل ورا سيكل باش يقدر الموتور التيرميك يدير الفونكسيونمون ديالو. كنتمنى الجميع يكون استفاد من هذا الدرس ديال اليوم بما فيه الكفاية، والله المستعان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.